واللي غادي تكون على لي زومبالاج. اول حاجه غادي خصنا نعرفوا شنو كيعنيو لي زومبالاج. Les emballages sont des objets destinés à contenir des produits ou marchandises livrés à la clientèle. يعني هما كاع دوك les objets اللي تيحتويو على la marchandise او لا لو برودوي اللي تنصيفطو لا كليونتيل. مثلا انا كنبيع مثلا الخضره، راه ما غاديش نبيع الخضره هكاك، راه تنديرها مثلا في الصنادق. هاد الصندوق هو لومبالاج، يعني هو اللي كيحتوي لينا على ديك لا مارشانديز اللي هي الخضره. مثلا بوطه ديال الغاز، انا راه ما تنبيعش الحديد، انا راه تنبيع الغاز، ولكن راه غادي خصني فاش نديرو تنديرو في البوطه. دونك البوطه راه سي ان امبالاج. مثلا بيدو ديال 5 لتر ديال الماء راه سي ان امبالاج. كرتونه ديال البسكوي حتى هي سي ان امبالاج. باط السردين امبالاج. قرعه مناضه امبالاج. هادو كلهم وسطهم راه كاين داك لو برودوي ولا لا مارشانديز اللي انا كنبيعها، والدور ديال لومبالاج هو الاحتواء ديال هاد لا مارشانديز. مثلا راه ما يمكنش نبيع الماء الا ما كانتش بيدو، اولا نبيع مناضه الا ما كانتش في قرعه. ولكن اللي خصنا نعرفو هو لي زومبالاج ماشي كلهم واحد النوع، كاينين انواع ديال لي زومبالاج واللي كيتفرقوا على دو كاتيجوري برينسيبال. الاولى لو ماتيريال دومبالاج و لي زومبالاج كوميرسيو. هاد لي زومبالاج كوميرسيو حتى هما فيهم 4 ديال لي كاتيجوري: les emballages récupérables et identifiables, les emballages récupérables non identifiables, les emballages perdus ou les emballages à usage mixte. نبداو بلو matériel d'emballage. Le matériel d'emballage, ce sont des objets utilisés pour contenir ou conditionner des matières premières, des marchandises à l'intérieur de l'entreprise. Caractéristique ديال هاد les emballages كيكونوا بعدا des matériels، يعني كيكون شي حاجة كبيرة. لوبجيكتيف ديالهم تيديروا الاحتواء ديال لا مارشانديز اولا ديال لي برودوي او سان دو لونتربريز، يعني على الانتيريور دو لونتربريز. كتستعملهم لونتربريز الاغراض ديالها الشخصيه، يعني ما داخلاش في لا كوميرسياليزاسيون، ماشي داكشي متعلق بلو كليون. مثلا لي كوف راه تيستعملوا لداخل ديال لونتربريز الاغراض ديال لونتربريز، تنخبيو مثلا فيها الزيت اولا البترول اولا الماء. سي بون، هذا سي ان ماتيريال دومبالاج. لي كونجيلاتور حتى هما تيحتويو على لي برودوي اللي تيخسروا مثلا بدرجه الحراره، هنا تنريغليو. سي ان ماتيريال دومبالاج واللي كيكون على الانتيريور دو لونتربريز، يعني ما كيخرجش على برا. لي سيتيرن حتى هما دي ماتيريال دومبالاج، تاخذهم لونتربريز تخبي فيهم الماء اولا الزيت اولا الغازوال. المهم سي ان ماتيريال دومبالاج. بالنسبه لو تريتمون كونطابل ديال لو ماتيريال دومبالاج كيكون هو نيت لو تريتمون ديال لي زوطر ايموبيليزاسيون. مثلا ملي كنشري هاد لو ماتيريال دومبالاج في لو ديبي راه تندير لي موبيليزاسيون كونسيرني، واللي غادي تكون بالضروره في لا روبريك 23 ديال لي زيموبيليزاسيون كوربوريل، واللي تدخل بلا فالور دونطري اور تاكس. تحت منها تندير ليطا تي في ريكوبيرابل سور لي زيموبيليزاسيون، حيتاش انا شريت ايموبيليزاسيون. لو مونطون ديال لا تي في اللي كتكون 20%. وفي لو كريدي كندير لو موين دو بايمون، الا خلصت باغ شيك راه تندير لا بنك، خلصت اون اسبيس تندير لا كاس، وإلا خلصت اكريدي تيكون فورنيسور دي موبيليزاسيون اللي كاينه في لو كونط 1486. في لو ليبيلي غادي ندير لو نيميرو دو لا فاكتور. بالنسبه لي زومبالاج كوميرسيو هما دي زومبالاج ديستيني ا كونتونير لي مارشانديز اي لي برودوي ليفري ا لا كليونتيل. هنا تنحتويو دوك لي برودوي ولي مارشانديز اللي تيمشيو لينا لا كليونتيل، داكشي علاش سميناهم كوميرسيو، داخله في لا كوميرسياليزاسيون. قلنا لا بروميير كاتيجوري دي زومبالاج كوميرسيو هما لي زومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل. شنو هما لي زومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل؟ اول حاجه نشوفوا السميه ريكوبيرابل، يعني كنسترجعوهم ils sont récupérables. Identifiables معرفين. Ce sont des objets discernables unité par unité، يعني facile à distinguer، سهل نميزوهم على الاخرين، dans lesquels sont livrés les produits ou les marchandises et que les fournisseurs doivent récupérer ultérieurement. نشوفوا exemple les conteneurs. راه ils sont des emballages اول حاجه، علاش؟ حيتاش ils contiennent des produits ou des marchandises. ils sont récupérables حيتاش ملي غادي نصيفطهم لو كليون راه غادي يخوي السلعه ديالو وغادي نسترجعهم انا، يعني ils sont récupérables. identifiables يعني معرفين، راه باينين. صيفط لك مثلا 3 كونتونور، خوي السلعه ديالك ورد ليا 3 كونتونور. لي كونتونور راه كتكون فيهم كل واحد كتكون الرقم ديالو قبل مثلا ما يمشي ليكسبور، راه كل كونتونور والنمره ديالو والنمره ديال السيري وكلشي. لي باغي نفس الشكل سو سون دي زومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل. مثلا واحد لا سوسيتي كتبيع البترول اولا كتبيع شي زيت اولا كتبيع شي حاجه، راه ملي تصيفطهم لي كليون، لو كليون تيخوي داكشي ديالو في لي سيتيرن ديالو ولا ما عرف فاش تيخوي، وغادي خصك يرد ليا لي باريل ديالي
كل بارير راه حتى هي عندها النمره ديالها وعندها النمره السيري. هذا ريكوبيرابل ايدونتيفيابل. لي طونو حتى هما نفس الشكل، سو سون دي زومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل. ملي غادي نبيع لك مثلا شي مارشانديز، مثلا مشتقات العنب، راه غادي تخوي السلعه ديالك في شي بلاصه وغادي ترد ليا لي طونو ديالي. هادو سو سون دي زومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل. بالنسبه لو تريتمون كونطابل ديال لي زومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل، في لو ديبي ملي تنشري تنستعمل لو كونط 23 امبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل. غادي تلقاو في هاد لو كونط 23 واللي تيدخل بلو مونطون اور تاكس. تحت منها غادي دير ايتا تي في ريكوبيرابل سير لي زيموبيليزاسيون. مادام كنهضروا على لا كلاس 2 يعني غادي نستعمل ليطا تي في ريكوبيرابل سور لي زيموبيليزاسيون. في لو كريدي تندير لو موان دو بايمون. الا شريت بار شيك تندير لا بنك، شريت اون اسبيس تندير لا كاس، ولا شريت ا كريدي غادي ندير فورنيسور دي موبيليزاسيون، وفي لي ليبيلي غادي ندير لو نيميرو دو لا فاكتور. ندوزو الكاتيجوري الثانيه هما لي زومبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل، يعني ريكوبيرابل كنسترجعوهم ولكن نون ايدونتيفيابل. sont des emballages indescarnables, يعني ما كنحسبوهمش وحده وحده, dans lesquels sont livrés aux clients les marchandises aux produits vendus mais que les fournisseurs doivent reprendre par la suite. يعني راه ما كيكونوش identifiables كيما لي كونتونور ولي بارير ولي طونو، ولكن لو كليون ملي غادي يخوي السلعه ديالو غادي خصهم يردهم لو فورنيسور. نشوفوا اكزومبل مثلا لي كاس. راه ملي غادي نبيع لك الخضره ولا غادي نبيع لك شي حاجه ودرتها لك في لي كاس، راه ملي تخوي داكشي ديالك غادي خصك تردهم ليا، ماشي كناخذ كل كاس على النمره ديالها حيتاش ديجا كيكونوا كثار. مثلا البوطه سي ان امبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل، يعني راه ملي تخوى ملي سالي من البوطه غادي خصك تردها ليا، ولكن الي نون ايدونتيفيابل ماشي بالضروره خصك ترد ليا ديك البوطه اللي النمره ديال السيري ديالها هي هادي. الشكل ديال البوطه هو الشكل ديال قرعه الدجاج ديال المناضه، حتى هي راه سي ان امبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل. غادي نعطيك القرعه ديال المناضه ملي تخويها غادي خصك تردها ليا، ماشي ايدونتيفيابل، ماشي كل قرعه غادي خصني ندير النمره ديالها. هاد لي زومبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل سون سوا بريتي، يعني سوا تنسلفوهم، سوا كونسينيي. شنو كتعني كونسينيي؟ هي نيت بريتي راه تنسلفك ولكن في نفس الوقت كتعطيني اون غارونتي، يعني كتعطيني مقابل ديال هاد لي زومبالاج بالفلوس وتنخليه عندي. نهار ترد ليا لي زومبالاج ديالي غادي نرد لك رزقك، الا ما رديتيهمش ليا الله يعاونني ويعاونك. نشوفوا لا تخوازيام كاتيجوري اللي هما لي زومبالاج بيردو اولا كيتسماو دي زومبالاج نون ريكوبيرابل حيتاش ما كيرجعوش. Ce sont des objets livrés définitivement aux clients avec leur contenu. Ils ne sont donc pas repris par le fournisseur, leur prix étant compris dans celui de la marchandise ou du produit vendu. هاد les emballages non récupérables اولا les emballages perdus هما اللي كنليفري مع لا مارشانديز لو كليون ولكن ما كنريكوبيريهمش. نشوفوا اكزومبل مثلا كرتونه ديال البسكوي ملي غادي نبيع، واش غادي ترد ليا الكرتونه ديالي؟ لا، سي ان امبالاج بيردو. مثلا قرعه المناضه ديال الميكا سي ان امبالاج بيردو، راه ما كيردوش لو فورنيسور. كرتونه ديال الحليب سي ان امبالاج بيردو. الباط السردين حتى هي سي ان امبالاج بيردو. ولكن لونتربريز اللي كتبيع هاد لي برودوي وكتشري هاد لي زومبالاج راه الثمن ديالهم راه كتزيدو على الثمن ديال لو برودوي قبل ما تبيعو لو كليون، يعني راه ما خاسره حتى شي حاجه. ولا dernière catégorie هما لي زومبالاج ميكست، وهما دي زوبجي دونت اون نو سي با او مومون دو لاشا، يعني لوقيته فاش تنشري انا هاد لي زومبالاج ما تنعرفش واش غادي نستعملهم كوم دي زومبالاج بيردو اولا دي زومبالاج ريكوبيرابل. مثلا هاد قرعه المناضه لوقيته فاش شريتيها ما غاديش تعرف واش غادي تستعملها كوم بيردو يعني غادي تشربها وغادي تلوح القرعه اولا غادي تعاود تستعملها. هذا هو لومبالاج ميكست. بالنسبه لو تريتمون كونطابل ديال هاد لي زومبالاج كوميرسيو ساهل. بالنسبه مثلا امبالاج بيردو، الا شريتي امبالاج بيردو تدير لا دات دو لوبيراسيون كتكتب اشا دومبالاج بيردو اللي كاين في لو كونط 61 231. ما كنستعملوش لي كونط ديال ستوك اللي كاينين في لا كلاس 3. الا مشيتو لا كلاس 3 بالضبط في لا روبريك 31 ديال لي ستوك راه غادي تلقاو تما لي زومبالاج بيردو، لي زومبالاج هادي ولي زومبالاج هادي. هادوك ما تنستعملوهمش، تنستعملو لي زاشا لو كونط دو شارج اشا دومبالاج بيردو اللي كاينه في لو كونط 61 231 بلو بري اور تاكس. الا شرينا دي زومبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل كنكتبو اشا دومبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل، راه كاينه في 61 232 بلو بري اور تاكس. الا شرينا دي زومبالاج ا يوزاج ميكس
تنديرو achat d'emballage à usage mixte. راه كاينه تحت منها حتى هي 61233 بلو بري hors taxe. عاد باش تنديرو l'état TVA récupérable sur les charges le montant de la TVA وفي le crédit تندير le moyen de paiement. إلا شريت par chèque غادي ندير la banque, إلا شريت en espèces غادي ندير la caisse, وإلا شريت à crédit غادي ندير fournisseur. في le label غادي ندير le numéro de la facture. ندوزو le prix des emballages commerciaux. يعني ملي كنسلفو un emballage commercial. Les emballages prêtés ne donnent lieu à aucune écriture comptable. يعني ملي تنسلف شي واحد un emballage راه ما تندير حتى شي écriture comptable. لا سورتي ديال هاد لي زومبالاج يعني ملي كيخرجوا من عندي لونتربريز وتيمشيو عند شي واحد اخر هذاك السيد اللي سلفتوه راه كيتونغوجيستراو غير في ان ليفر اللي هو لو ليفر دوردر ما كيتسجلوش في لا كونطابيليتي ديالي. امتى كندير لونغوجيسترومون كونطابل؟ في واحد الحاله ملي داك السيد اللي سلفتو لومبالاج كوميرسيال ما ردش ليا لي زومبالاج ديالي، وهنا غادي خصني نسول واش il s'agit d'un emballage récupérable identifiable. وفي هذه الحالة le retour غادي يكون assimilé à une session d'immobilisation يعني à une sortie d'immobilisation. بالنسبة لهاد النيفو ديالنا حنا مازال ما شفناش لي سيسيون d'immobilisation حيتاش كاينة في لا كونطابيليتي جينيرال 2 يعني مازال ما غاديش نشوفو هاد لو كا. اولا الا كانوا دي زومبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل غادي تسمى اون فونت دو برودوي اكسيسوار واللي في ليكريتور كونطابل ديالها كتكون على هذا الشكل. في لو ديبي غادي ندير كونت كليون بحال زعما كاين الا بعت لي اكريدي، وفي لو كريدي غادي ندير اوتر فونت دو برودوي اكسيسوار واللي كاينه في لو كونت 71 78. هادشي concernant le prêt des emballages commerciaux. نشوفو دابا la consignation des emballages récupérables. Consigner un emballage, c'est le prêter à un client en contrepartie d'une somme d'argent déposée comme garantie. يعني أنا تعطيك l'emballage ولكن نتا تعطيني الفلوس. ملي كترد ليا l'emballage كنرد لك رزقك، ولكن راه خصك تردو ليا en bon état كيما عطيتو ليك وفي الوقت علاش اتفقنا. Cette somme ne sera remboursée au client qu'après la restitution. يعني من استرجاع هي la restitution de l'emballage prêté dans un délai normal et en bon état. نشوفو un exemple. Le 1 mars 2004, le fournisseur Osama adresse à son client Jihad la facture 120A dans les éléments suivants. La marchandise 25 000 hors taxe, la TVA 20%, la remise 6%, 160 caisses consignées à 15 dirhams l'unité. يعني باع ليه دي marchandises اللي قيمة ديالهم 25,000 درهم، la remise ديال 6% وعطاه معاه 160 كاس كونسيني يعني عطاه 160 كاس بالمقابل خدا 15 درهم على كل كاس. ملي غادي ندير هاد لا فاكتور لو فورنيسور هو اسامه سي اون فاكتور دو دوا الجهاد. لا دات هي لو 1 مارس، لو نيميرو دو لا فاكتور 120. هادشي شفناه في لا فاكتوراسيون. نبداو اول حاجه بلو مونطون بروت اللي هو 25,000 درهم، لا روميز 6% يعني 1500 درهم. دونك غادي تعطيني ان نت كوميرسيال ديال 23,500. لا تي في 20% اللي هي 4,700 و 160 كاس اللي غادي ندير لها لا كونسينياسيون. غادي ناخذ هاد 160 وغادي نضربها في 15 يعني غادي ناخذ عنده 2400 درهم المقابل ديال لا كاس اللي صيفط ليه. لو نيت ابي هو المجموع ديال هادشي كامل هو 30,600. دونك لو كليون خصو يعطي لو فورنيسور 30,600. بالنسبه لي زيكريتور عند لو فورنيسور شنو غادي نديرو في لو ديبي؟ غادي نديرو كليون حيتاش باع لي اكريدي بلو مونطون ديال لو نيت ابي. هادشي كنا شفناه في لا فاكتوراسيون. درنا فونت دو مارشانديز تندخلوها بلو نيت كوميرسيال اللي هي 23,500. تحت منها تندير ليطا تي في فاكتوري اللي هي 4,700 وتحت منها تندير كليون ديت بوغ امبالاج اي ماتيريال كونسيني اللي كاينه في لو كونت 44,25. فيريفيو هاد لو كونت. لو مونطون هو 2,400 درهم. الا حسبنا التوتال ديبي والتوتال كريدي غادي خصني نلقى 30,600. في لو ليبيلي غادي ندير لو نيميرو ديال لا فاكتور 120 ا. بالنسبه لو كليون ليكريتور شي لو كليون شنو دار اشا دو مارشانديز بلو نيت كوميرسيال اللي هي 23,500. تحت منها ليطا تي في ريكوبيرابل سور لي شارج بلو مونطون ديال لا تي في 4,700 ودار لا كونسينياسيون ديال 160 كاس 160 صندوق. تندير لو كونت 34,13 فورنيسور كريونس بوغ امبالاج اي ماتيريال ا روندر. وفي لو كريدي غادي ندير لو كونت فورنيسور بلو مونطون ديال لو نيت ا بي اللي هو 30,600. في لو ليبيلي غادي ندير لو نيميرو دو لا فاكتور. بالنسبه
La restitution des emballages récupérables. لقيتها فاش تيرجع لك لو كليون l'emballage ديالك. Au moment de la reprise يعني استرجاع. Des emballages consignés par le fournisseur, deux cas de figure peuvent se présenter. يعني غادي تكون قدامك جوج ديال الحالات. Soit le prix de reprise كيساوي le prix de consignation، أو لا le prix de reprise يعني داكشي اللي غادي يرد لك غادي يكون ناقص على داكشي اللي عطيتيني النهار الاول. علاش؟ سوا تقدر ما تردوش ليا اون بونيطا اولا ما تردوش ليا في الوقت على اش اتفقنا. دونك نشوفوا لو بروميير كا اللي هو لو بري دو ريبريز هو لو بري دو كونسينياسيون. Lorsqu'un client rend dans un délai normal et en bon état les emballages consignés au fournisseur، يعني لو لقيتها ملي ترد ليا لومبالاج ديالي في الوقت على اش اتفقنا وتردو بالحاله فاش عطيتو ليك، لو فورنيسور غادي خصو يعطيك نفس الثمن اللي كان خدا من عندك. هنا اشنو غادي خصنا نديرو؟ غادي خصنا نديرو لانولاسيون ديال ديك لا ديت، لا ديت ريلاتيف على لا كونسينياسيون شي لي زيكريتور دي فورنيسور. الا عقلتو معايا نهار درنا لوبيراسيون الاولى شنو كنا درنا بالنسبه لا كونسينياسيون دي زومبالاج؟ استعملنا لو كونط 44 25 فين في لو كريدي، يعني سيتي اون ديت، كتبنا كليون ديت بوغ امبالاج اي ماتيريال. دابا لو كليون راه رد ليا لومبالاج ديالي، انا رديت ليه رزقو، يعني غادي خصني نسولدي هاد لو كونط. شنو خصني ندير؟ غادي خصني نسولدي يعني بلا كونتر باساسيون، هو كان في لو كريدي دابا غادي خصني نديرو في لو ديبي. دونك في لو ديبي غادي ندير 44 25 كليون ديت بوغ امبالاج اي ماتيريال كونسيني بنفس الثمن ديال لا كونسينياسيون اللي هي 2400 درهم، حيت رديتي لي لومبالاج في الوقت اي اون بون ايطا. وفي لو كريدي غادي ندير لو كونت كليون، يعني غادي خصني نعطي لو كليون 2400 درهم. وفي لو ليفيلي غادي ندير فاكتور افوار، حيت لا فاكتور دوا راه لو كليون هو اللي تيعطيني الفلوس، هذا دابا انا اللي خصني نعطي لو كليون رد لي رزقو، دونك غادي تكون اون فاكتور افوار. هادشي شي لو فورنيسور. بالنسبه لو كليون راه كانت عنده هاد ليكريتور لو كونت 34 13 ديال لا كونسينياسيون كنا دايرينو في لو ديبي. دابا فكيت مع لو فورنيسور ديالي، دونك غادي خصني نسولدي هاد لو كونت، غادي خصني نديرو فين؟ غادي خصني نديرو في لو كريدي. دونك في لو ديبي غادي ندير فورنيسور، حيتاش لو فورنيسور انا دابا راه كنتسالو 2400 درهم. وفي لو كريدي غادي ندير فورنيسور créance pour emballage immatériel à rendre بلو مونطون ديال 2400 درهم ديال لا كونسينياسيون. وفي لو ليبيلي غادي ندير le numéro de la facture à voir. بالنسبة le deuxième cas ملي كيكون عندي le prix de reprise est inférieur au prix de consignation. قلنا مثلا ملي لو كليون تيصيفط ليا لومبالاج ديالي سوا ماشي في الوقت سوا تكرفس عليه، غادي خصني اون طونك فورنيسور نفيرسي لهاد لو كليون واحد الثمن اللي كيكون قل من ديال لا كونسينياسيون، يعني قل من الثمن اللي عطاني النهار الاول. هنا تنستعمل دو كونت. بالنسبة لو فورنيسور راه غادي يكون ربح، يعني سي ان برودوي كيتسمى بوني sur reprise d'emballage consigné اللي كاينه في لو كونت 71 275 سي ان كونت دو برودوي. بالنسبه لو كليون لا سي اون شارج، حيتاش خساره غادي نستعملو ان كونت دو شارج في لا كلاس 6 اللي غادي يكون 61 317 مالي سور امبالاج روندو، يعني تنخسر على هاد لي زومبالاج اللي انا رديت. نشوفو اكزومبل لو كليون ريستيتي يعني رجع 160 كاس كيلوي سون ريبريز à 12 درهم تي تي سي، يعني ما عطيتوش 15 درهم ولكن رديت ليه 12 درهم. بالنسبه ليكريتور شي لو فورنيسور كيما لو كان الاول في لو ديبي غادي خصني ديما نانولي هاد لو كونت ديال لا ديت بور امبالاج ماتيريال كونسيني كاينه في لو كونت 44 25 بلو مونطون ديال لا كونسينياسيون اللي هي 2400 درهم. هادي كتبقى ديما ما كتبدلش، سوا كان لو بري دو ريبريز صغر من لو بري دو كونسينياسيون اولا لو بري دو ريبريز كيساوي لو بري دو كونسينياسيون، ما عندناش مشكل. اللي غادي تبدل هو لا بارتي ديال الكريدي. اول حاجه تنبدا بها هي لو بوني سور ريبريز دومبالاج كونسيني، يعني شحال لو فورنيسور ربح مع هاد لو كليون او مومون دو لا ريبريز ديال هاد 160 كاس. شحال كان خدا عنده 15 درهم، شحال رد ليه 12 درهم، دونك ربح 3 دراهم تي تي سي. ولكن في لو بوني راه غادي خصو يكون اوغ تاكس، دونك غادي ناخد هاد 3 دراهم غادي نقسمها على 1.2 غتعطيني 2 دراهم ونص، هي الثمن ديال البوني يونيتير على كل كاس. دونك في لو توتال غادي ناخد
جوج دراهم ونص غادي نضربها في 160 كاس اللي رجعنا، يعني ربحت معاه 400 درهم، هي اللي غادي ندير في لو كونط 71 275. تحت منها غادي ندير لي طاتي فيا فاكتوري اللي هي 400 درهم، غادي نضربها في شحال؟ غادي نضربها في 20% كتساوي 80 درهم، واللي شاط من هاد 2400 درهم غادي نفيرسيه لو كليون. نورمالمون شحال غادي خصني نعطي لو كليون؟ 160 غادي نضربها في ديك 12 درهم، دونك 160 في 12 هي 1920. وإلا فيريفينا دابا لو ديبي و لو كريدي غادي نلقاوهم متساويين، دونك ليكريتور عندي صحيحة. في لو ليبيلي غادي ندير لو نيميرو دو لا فاكتور افوار. بالنسبة لعند لو كليون شنو غادي يدير؟ هو في لو ديبي غادي يدير فورنيسور شحال غادي يعطيه؟ قلنا له فورنيسور غادي يعطيه 12 درهم في كل كاس، يعني 1920 درهم في لو توتال. مالي سيغ امبالاج يعني شحال خسر؟ قلنا خسر 3 دراهم تي تي سي، يعني خسر 2 دراهم ونص اوغ تاكس. وفي لا تيفيا غادي تكون ايطا تيفيا ريكوبيرابل سور لي شارج ديال 80 درهم. وفي لو كريدي غادي ندير لانولاسيون ديال هاد لو كونت ديال لا كريونس بور امبالاج اي ماتيريال ا روندر 2400 درهم. في لو ليبيلي غادي ندير لو نيميرو دو لا فاكتور افوار. هادشي بالنسبه لا ريستيتيسيون، يعني ملي لو كليون تيرجع ليا لي زومبالاج ديالي. كاينه واحد الحاله اخرى ديال لو نو غوتور دي زومبالاج كونسينيي، يعني انا راه كنسلفك وتناخذ الكارونتي ولكن ما كترجعش ليا لي زومبالاج ديالي. في هاد الحاله لي زومبالاج كونسينيي peuvent ne pas être retournés par le client dans les délais prévus, et ce pour plusieurs raisons. Soit conservation volontaire, يعني ملي لو كليون بغى يحتفظ مثلا بدوك لي زومبالاج oublie, يعني il a oublié de vous rendre les emballages consignés، او لا ديستركسيون، يعني دوك لي زومبالاج كونسيني بار لو فورنيسور طاحو تهرسو مثلا الله يحفظنا. هادو كلهم دي غيزون اللي تيخليو لو كليون ما يرجعش لي زومبالاج consignés le fournisseur. Dans ce cas, le fournisseur il considère que les emballages sont vendus، يعني تعتبروا بلي راه باينه لك لي زومبالاج، اي ادريس ان فاكتور دوا، يعني راه تنصيفط للكليون واحد لا فاكتور دوا كنقول ليه راه بلي هاد لا كونسينياسيون راه ولات بيع، ما بقيتش انا مسلفك افيك اون غارونتي، راه كتولي ان فونت دومبالاج. نشوفوا اكزامبل مثلا لو كليون نو ريستيتوي que 100 caisses qui lui sont reprises à 12 dirhams TTC. Les 60 caisses restantes sont conservées par le client, 20 détruits et 40 conservés. يعني لو كليون راه رد ليا غير 100 كاس، 60 الاخرى ما ردهمش ليا، 20 تهرسوا و40 احتفظ بهم. نشوفوا لو تريتمون شي لو فورنيسور شحال كيساوي لو بوني، يعني شحال ربح على كل كاس. غادي يربح 3 دراهم حيت هو ديجا خدا عنده 15 درهم، دابا غادي يرد ليه 12 درهم. في لو توتال رابح 300 درهم حيت غادي ناخذ 3 دراهم على كل كاس رجع ليا هو 100 كاس، دونك 300 درهم تي تي سي. لو بوني اوغ تاكس غادي يكون 300 مقسومه على 1.2 كتساوي 250 درهم اوغ تاكس. بالنسبه لو برودوي يونيتير، يعني شحال ربحنا على دوك لي كاس لي ما ردش ليا، غادي نكون ربحت 15 درهم تي تي سي. شحال ربحت في الطوطال؟ 15 درهم مضروبه في 60، حيت 60 اللي ما رجعش ليا يعني 900 درهم تي تي سي. لوطخ برودوي حتى هما كيدخلوا اوغ تاكس، يعني غادي ناخذ هذا الربح اللي هو 900 درهم غادي نقسمها على 1.2 غادي تعطيني 750 درهم اوغ تاكس. ندوزو دابا لي زيكريتور. بالنسبه لو ديبي شنو تندير؟ ديما كنانولي هاد لو كونت 4425 لي ديت بور امبالاج لي ماتيريال كونسيني بلو مونطون ديالها 2400 درهم. بالنسبه لو كريدي غادي ندير اوتر فونت اي برودوي اكسيسوار. شحال بعت 750 درهم اللي كانت اوغ تاكس. لو بونيس سور ريبريز دومبالاج كونسيني، يعني شحال ربحت على هادوك لي زومبالاج اللي رجعوا؟ ربحت 250 درهم. تحت منها غادي ندير ليطا تي فيا فاكتوري، يعني غادي ناخذ 750 غادي نزيد ليها 250 غادي تعطيني 1000 غنضربها في 20% غادي تعطيني 200 درهم. لو غيست غادي يمشي لو كليون اللي هو 1200 درهم. بلا حسبناه بطريقه اخرى لو كليون شحال غادي يخصو ياخذ؟ رد ليا 100 كاس، غادي ناخذ 100 كاس غادي نضربها في 12 درهم اللي هي 1200. وإلا حسبنا بطريقه اخرى نقدروا ناخذوا 2400 غادي نقصوا منها 750 ونقصوا 250 ونقصوا 200 غادي تبقى ليا 1200 درهم اللي غادي خصني نعطي لو كليون. في لي بيلي غادي ندير لو نيميرو دو لا فاكتور افوار. بالنسبه لو كليون
في لو ديبي غادي ندير فورنيسور. لو مونطون ديال لو فورنيسور يعني شحال كنتسالو فورنيسور. انا رديت ليه 100 كاس غادي يعطيني 12 درهم على كل وحده، يعني غادي يعطيني 1200 درهم. مالي سيغ امبالاج غوندو يعني شحال خسرت على دوك لي زومبالاج اللي رجعت، خسرت 250 درهم. بالنسبه لهادوك لي زومبالاج 40 اللي كونسيرفيت راه كيتسماو كوم اشا بحال نيتي الا شريتهم. تندير لو كونط 61232 اشا دي زومبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل. البلو مونطون ديالاش غادي ندير 40 غادي نضربها في 15 حيت كل وحده شريتها ب 15، ولكن هاد 15 راه قلنا تي تي سي. دونك هادشي كله غادي خصني نقسمو على 1.2 باش تعطيني لو مونطون اوغ تاكس اللي هو 500 درهم. بالنسبه لدوك 20 كاس اللي بقات ديتخويت راه تدخل في اوتر شارج ديكسبلوطاسيون، ما كتسماش شراء، ما كتسماش اشا، حيتاش ديجا داكشي راه تهرس، تيكون اوتر شارج ديكسبلوطاسيون. لو مونطون شحال؟ غادي ناخد نفس الطريقه 20 غادي نضربها في 15 الوحده وغادي نقسمها على 1.2 تعطيني 250. في ليطا تي في ريكوبيرابل سور لي شارج غادي ناخد لا تي في على المالي وعلى لي زاشا وعلى لي زوطر شارج ديكسبلوطاسيون، يعني 250 درهم نزيدها 500 ونزيدها 250 وغادي نضربها في 0.2 غادي تعطيني 200 درهم. وفي لو كريدي تندير annulation ديال هاد لو كونت فورنيسور كريونس بور امبالاج اي ماتيريال ا روندر لو كونت 34 13 بلو مونطون ديال 2400 درهم. سي بون. وفي لو ليبيلي غادي نديرو لو نيميرو دو لا فاكتور افوار. صحوا معايا في الكالكول جيستيفيكاتيف ديال التحت راه ماشي 500 زائد 250، راه غادي خصنا نديرو 500 ديال لاشا دي زومبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل 500، نزيدو عليها 250 ديال اوتر شارج ديكسبلوطاسيون وزيدو معاها 250 ديال المالي حيت حتى هي تنخلصو عليها لا تي في. هادشي كله الا ضربنا في 20% راه غادي تعطيني نيت ديك 200 درهم. سي بون. دونك هادشي اللي كاين في هاد لا سيونس دي زومبالاج. لا سيونس بروشين غادي نشوفو دي زيكزارسيس على لي زومبالاج باش نفهمو اكثر هاد الدرس.